الكل. اول حاجة ما يصيرش نخرج شوية من الماتش اليوم، خاطر ما نجمش نعدي الفرصة هذه. dois passer un message exceptionnel اللي يلزمني نقوله، خاطر اللي شفناه من ال public نتاع l'Espérance في الجزائر unique بصراحه. اللي ما جاش وما شافش، معناها c'est اول مرة انا نشوف معناها autant de gens في ستاد موجودين. bon، on était ممكن 10,000 في دبي و 8000 في الدوحة، mais là on était entre 6000 et 8000، c'était exceptionnel. وهما اللي كانوا معناها وراء الربح نتاعنا، خاطر on était au stade من 6:30. احنا خلطنا للستاد 6:30، من 6:30 والناس تغني حتى 10:30 نتاع الليل، حتى لين خارجين وهما يغنيوا و derrière l'équipe ويشجعوا فينا. c'était avec beaucoup de روح رياضيه، beaucoup de رزانه. ان شاء الله معناها je passerai un autre message على les flammes تاعنا، خاطر on a toujours ديما حاجتنا بال public نتاعنا باش يكون موجود في les joutes africaines وفي ال championnat وفي ال coupe. donc ماذا بينا كيما عملنا في الجزائر وكيما عملنا الماتش الاخراني مع المريخ السوداني، les fumigènes والحكايات هذوك اللي باش تجيب لنا العقاب، ان شاء الله نتفاداوهم ونكونوا موجودين باعداد كبيرة. اليوم un match de coupe حضرناه مليح l'adversaire نتاعنا. tout d'abord كلمه، le score ne reflète pas la physionomie du match. C'est vrai que تسهلت لنا الامور كيما كينا les deux premiers buts، دخلنا في شوية excès، mais en deuxième mi-temps معناها بتوصيات مني انا من قلت للملاعبيه نهزوا شوية ساقينا، on essaie de dérouler، on essaie باش ندوروا الكره au maximum، نستحفظوا على رواحنا. عملنا معناها turnover نتاعنا اللي كنا محضرينه من قبل، bien sûr خاطر ال score هو عاوننا على ذلك. كان جات معناها score اخر ولات changement ات اخرين وناس اخرين دخلت وناس اخرين ارتاحت، mais je pense que الاولاد كانوا محضرين surtout sur le plan psychologique، malgré معناها المباريات اللي متتالية هذه، لكن l'équipe est au point sur le plan athlétique. كلمة أخرى، لازم نعطي الراجل حقه زاده، معناها le trio arbitral qui était exceptionnel اليوم، عمل ماتش كبير. كان مشكور برشا، خاطر تعرفوا الكل انه هو معناها الصادق هو اللي زفر مباراة الوداد وسطيف القبائل، شبيبة القبائل. donc c'était شكروه برشا غاديكا، وانا j'ai vu الماتش، il a fait un match exceptionnel اليوم، كيف كيف un match sans faute pratiquement. وهذا يدل انه معناها وقت l'arbitrage tunisien représenté البارا، il représente dignement معناها l'arbitrage tunisien. واليوم كاينه معناها يزفر في match de Champions League. ça كل واحد لازم نعطيه حقه، مش كي يغلط ونقولوا راه غلط، وواحد كي يعمل حاجة باهيه ما نعطيوش حقه. pourtant انا ما نعرفوش السيد، راه اول مرة معناها نتقابل انا وياها، اول مرة نشوفوا ال trio arbitral هذايا، mais c'est un match parfait بالنسبة لهم هما الاربعه، مش هما ثلاثه، خاطر هما ils sont quatre. احنا توا place à la Champions League، توا directement لل parc ان شاء الله pour la régénération، باش نبداو نحضروا في ماتشونا. خدمنا bon، خسرنا معتز pour le match de la Champions League، ما ظهرليش كان récupérable، خاطر توا خليتو ال cheville نتاعو منفوخه ولا une petite entorse. ان شاء الله تكون petite، وان شاء الله يكون حاضر بعد ماتش الزمالك اللي بعده في ال retour ان شاء الله. والله شوف، اذا كان عندك les moyens باهي، si on a les moyens باهي. احنا on a les moyens، on va récupérer ان شاء الله كي يرجعونا الملاعبيه نتاعنا نتاع l'équipe nationale junior. مع l'effectif اللي عندنا نجمو نعملوا turnover اكثر، خاطر اليوم معناها كان غيث ومهري وعزيز ومميش والساسي كانوا هنا، كانوا نجموا يكونوا موجودين في l'équipe type، l'équipe titulaire. راني رتحت كوليبالي، خاطر كوليبالي عطيته ماتش كامل، خاطر نخمم انه معناها ممكن ما يكونش موجود titulaire في الماتش الجاي، خاطر déjà عنده deux avertissements، ونخمم فيه ديما كوليبالي يصلح اكثر l'extérieur اكثر من، فهمت؟ donc احنا on est en train de voir tout ça. نتعاملوا، par exemple محمد علي عطيته 80، الماتش الجاي نعطيه 60 هكاكا، باش ديما الناس الكل تبدا في forme والناس الكل تبدا معناها en pleine possession de leurs moyens، فهمت؟ ويبداو قد قد في التعب وفي التحضير نتاعهم، في ال temps de jeu، في التحضير نتاعهم بالنسبة للمباريات. انا j'aime ça، نحب هذا، نحب كل 3 ايام ماتش، خاطر on a fait préparation باهيه برشا بين جربه وتونس، ومن بعد عملنا un petit rappel وقت جا ال coupe du monde، مشينا لمراكش معناها. قعدنا une vingtaine de jours، عملنا une très bonne mini préparation غاديكا تشوفوا فيها، معناها on est en train de bien terminer le match نتاعنا، surtout في ال Champions League. Ce qui est bien زاده، فما حاجة اخرى، c'est notre 12e match، معناها عندنا 10 victoires و 2 matchs nuls في les deux derniers matchs consécutifs. Bon، احنا خسرنا ماتش برك في ال championnat، mais toutes compétitions confondues عندنا 12 ماتش فيهم 10 victoires و 2 matchs nuls. L'équipe قاعدة تكبر مليح، même s'il y a des absences parfois، le rythme est le même، معناها الرجوليه هي بيدها، tout le monde est prêt. Là، il faut confirmer. تنتظر فينا مباراة صعيبة برشا نهار السبت، لازمنا نحضروها خاطر الزمالك tout à gagner، rien à perdre. معناها في الماتش هذايا واحنا معناها ما نقولش dos au mur، mais بالنسبة لي انا ال message باش نعدي للاعبيه انه les 3 points معناها يلزمنا نجيبوهم خاطر باش يحلونا ابواب الترشح على مصراعيه. والله j'ai vu وجهين للزمالك. انا معناها توا ماتش اللي خسروه ضد بلوزداد، les 30 premières minutes هما خير برشا، معناها ils ont attaqué، جاوهم deux occasions de but، mais من بعد au fur et à mesure que le match يمشي بدا يدخل معناها بلوزداد في الماتش، لقاو des espaces، il y avait des espaces. فيريرا معناها c'est un bon entraîneur، un excellent entraîneur، il est très futé، très intelligent، donc هما يعرفوا انهم يلزمهم victoire في الماتش هذا. ما احنا باش نلعبوا لعبنا اللي متعودين نلعبوا به في رادس. اسم l'adversaire معناها c'est vrai que الزمالك خبره كبيرة في les joutes africaines والكل، mais on doit jouer notre jeu، notre style. نحن في les 20 dernières années pratiquement l'une des meilleures équipes africaines، l'Espérance، donc on n'a pas باش نتسائلوا ولا باش حاجة اخرى. Non، on va jouer quel que soit le jeu اللي ولا l'approche اللي باش تكون موجودة في الزمالك، احنا باش نلعبوا لعبنا ان شاء الله. Bon، معز est absent. نبدا لك بالسؤال الثاني، اللي عنده une petite blessure، شفتوه معناها في النص ساعة الاخرانية نتاع ماتش بالوزداد، ما عادش هو يلعب في les 6 mètres، plutôt 5 متر 50، هو ياسين ولا يضرب في الكره خاطر il avait une petite contracture. On voulait pas prendre de risque، اليوم رتحناه. دبشي اليوم موجود، il n'a pas démérité في الماتش les coupes اللي فات زاد هبط. يلزمك ديما يكون عندك معناها choix، خاطر هكا tu vois، معناها كيما تشوف انت، on n'est pas à l'abri d'une blessure، on n'est pas à l'abri من suspension، on n'est pas à l'abri d'une méforme. لازم تكون عندك الملاعبين الكل حاضرين، et surtout في les gardiens de but، خاطر ما عندكش nombre كبير اللي تنجم تعوض به. الحمد لله احنا عندنا معز، عندنا دبشي، عندنا غانمي، عندنا ميش، عندنا des gardiens اللي qui peuvent être là. بالنسبة deuxième mi-temps، قلت لك معناها le score باهي بالنسبة لنا احنا، اللي خلانا نلعبوا بأريحية كبيرة في الشوط الثاني، خلانا نعملوا التغييرات اللي كنا محضرينهم احنا. كان جا score اخر ممكن كانت نتعاملوا تعامل اخر مع المباراة، لكن c'est dans la continuité نتاع اللي قاعدين نعملوا فيه من بداية الموسم إلى حد الآن. كما قلت كبيرة انه ال 12e match معناها 10 victoires، 2 matchs nuls، on est euphorique. الاولاد يعرفوا مليح، ils sont conscients de leur qualité. هكا يلزمنا نكملوا على هذايا sans baisser les bras، on garde la tête sur les épaules، rien n'a encore été fait، حتى شيء ما لازم تعمل بالنسبة سواء بالنسبة لل coupe ولا بالنسبة لل Champions League. Donc بعد نحكيو على البلاي اوف، يلزمنا نكملوا في نفس ال discipline، نفس الانضباط اللي قاعدين نتمرنوا به وقاعدين نلعبوا به. Mais كيما كنت نقول لخونا طارق قبيله، c'est كي تجي تحسب les minutes de jeu تلقاهم les، سامحني، تلقاهم les mêmes minutes de jeu pratiquement بالنسبة les joueurs cadres اللي كنت تحكي عليهم انت. معناها نهار رتح بالرمضان الماتش هذا عطيت الحمد une mi-temps بركه، الماتش اللي فات خرج pratiquement في les 15 ولا les 10 dernières minutes. Le seul pratiquement اللي قاعد يلعب هو ياسين، le seul، خاطر il se sent bien، معناها bon، d'un commun accord انا وياه، يحس حاجة ولا حاجه، اي واحد نقول لهم يحس حاجة يقول لي. Mais ديما انا j'essaie باش الفريق اللي يهبط ولا les titulaires اللي كانوا موجودين يكونوا en pleine possession de leurs moyens، surtout athlétiques، et ça ce qui est important كي تلعب ثلاث مرات في الجمعه. هذاك علاش ما نشاهدوش في نفس الفريق، وذاك علاش ممكن كان عليه شوية لوم في. في ال début de saison نبدل. Je m'attendais à ça انا انه باش تجينا معناها، bon، كنا نستناو فيها مؤخره شويه، مش توا، لكن نستناو في الوقت انه باش يجينا ثلاثة ماتشوات في الجمعه، وثلاثة ماتشوات في الجمعه، tu dois avoir un effectif riche متكون من 23 voire 24 ملاعبي مستواهم متقارب sur le plan athlétique، باش اي واحد يغيب تعول على واحد اخر، ما يهبطش برشا. C'est vrai que فما des joueurs cadres اللي ما تنجمش تعوضهم، ça c'est vrai، mais المستوى نتاع الفريق ما يهبطش برشا et c'est ça le plus important. لازمك في ال turnover نتاعك تعرف كيفاش تتعامل مع اللاعبين. شفتوا معناها بن حميده، pratiquement c'est l'un des meilleurs joueurs de l'Espérance من اللي بدات ال saison حتى لتوا. J'essaie de le ménager، معناها كيما اليوم لعب، دخل في ال deuxième mi-temps في les 30 dernières minutes. الماتش نتاع اسمها ما بداهش نتاع تطاوين، خاطر يلزمو هو يلعب toujours en puissance، طالع هابط، box to box، يلزمو يكون ديما حاضر. هوني كيف كيف، je dois le ménager شويه. شفتوا معناها محمد علي كيف كيف، غلال الشعلاني كيف كيف، دخل اليوم معناها في ال deuxième mi-temps، presque معناها comme une séance d'entraînement بالنسبة لي هو، باش يبدا حاضر وجاهز للمباراة القادمة ضد الزمالك ان شاء الله. بوشنيبه اللي malgré صغير و il peut supporter معناها، mais يلزمك ديما تخمم فيه، خاطر في الشيره هذيك توا avec les blessures on n'a pas معناها beaucoup de solutions. Le match, c'est la physionomie du match, c'est le déroulement du match. في les 30 premières minutes كنا معناها وصلنا للقدام، مشينا للقدام، mais ce qui a fait changer معناها la donne في الماتش هي الكره اللي نحاها بن حميده من عليني. ممكن هما خذاو un ascendant psychologique علينا، mais احنا ديما وين نمشيو نلعبوا on essaie de presser، on essaie باش de dominer، on essaie باش نكونوا في نصف ال terrain نتاع l'adversaire نتاعنا. Mais كل ماتش لازمك تاخذوا ماتشو. Les matchs de Champions League ne se ressemblent pas، هما بيناتهم déjà c'est pas les mêmes adversaires، وزيد en plus les matchs de Champions League ما يشبهوش حتى طرف الماتشات نتاع ال championnat نتاعنا. Merci. Merci coach.